اولا بسم الله الرحمن الرحيم. كما قالوا بزاف ديال المشاهير وبزاف ديال الناس اللي هما لاعبين كره في الرجاء ويعني وعندهم قيمة في الرجاء، بحال بن المعلم، بحال البدراوي نيت براسو، بحال يعني شحال من واحد كيقول باللي الرجاء التسيير ديالها ماشي ما كيجيش عن طريق الفلوس ولا عن طريق شي حاجة اخرى. الرجاء الا كنتي باغي تسيرها شوية صعيبة، فهمتي، لانها فريق عالمي وفرقه اللي كانت كتنافس على بزاف ديال البطولات، دابا ولا شي شوية المستوى بدا كينزل، ولكن هذا بحكم ماشي الرجاء بوحدها اللي كتعاني من هذا الشيء، كاع الفرق تقريبا العالمية كيعانيو تقريبا. راه كما شفنا هذا العام نيت البارسا يعني لا ليغا اللي دات من يعني والاخفاقات والانجازات وكاع هذا الشيء تقريبا راه كيكون عادي في كره القدم، الهزيمة وارده. يعني بودريقه كنشوفوا انا الا تحمل المسؤولية ديال الرئاسة في هذه الظرفية هذه، حنا كنتمناو ليه التوفيق، وانما ما كنظنش انه غادي ينجح 100% انه مثلا يدي تشامبيونز ليغ ويدي البطولة وكاس العرش يعني يحقق القاب، ولكن كنتمناو ليه التوفيق. يعني كما قال هو كاينين لاعبين مثلا اللي كما قال في التصريح ديالو كاينين ثلاثة اللعابه تقريبا اللي يقدروا يسيروا لك بطوله ديال الهواة مثلا ولا شي لعبه بحال هكا. يعني من بعد يقدر هو يجي مثلا يغير الى غير المنظومة وغير مجموعة من اللاعبين، ممكن انه يحقق شي انجازات اللي حنا كنتمناو التوفيق. حنا بحال الوداد بحال الرجاء يعني مغاربة، وحنا كنساندوا الرجاء وكنساندوا الوداد وكنساندوا اي فرقه لعبات خارج المغرب. والتوفيق للفريق الرجاء والتوفيق لبودريقه في هذه الرئاسة ديالو ان شاء الله. والصراحة بغينا يكون مزيان وصافي، هو راه déjà كان معنا وقدم موسم ديالو مزيان، وبغينا ان شاء الله يكون بحال اللي كان وصافي. هادشي اللي كاين. بعد هذاك البدراوي راه خرج على الرجاء هذا العام، حيت ماشي زعما خرج عليها، غير هو ما مولفش هاد الهيد ديال الكره، فهمتي؟ كان في داكشي ديالو بقى في داكشي ديالو، جا خربقنا ومشى شاو. بغيناهم يبداو حياة جديدة عاوتاني وعام جديد، حيت راه هادشي اللي كنشوفو في الرجاء عمرو ما كانوا حق الله، بس بالاخص هذا الموسم اللي فات موسم كارثي، وهادشي اللي كاين. دابا بوزريقه ما نكذبش عليك، هو تيخدم، ولكن هادشي ديال الجمهور، شوف الجمهور دابا اش غيدير، واش غينجح ولا ما ينجحش، علم لله، ونشوف ربي اش مكتاب ليه. كان مكتاب غيبقى، مكتاب شي ما غيبقاش. اللاعبين كرة تبارك الله قواري الحمد لله، و تيلعبوا مزيان، ماشي ما تيلعبوش، ونقد نقول رجاء البيضاوي تقدم ان شاء الله، يتاهلوا ان شاء الله ويديو الكاس ان شاء الله باي طريقه.